السلام عليكم اخوة الصيادين. هذه اليوم حالة البحر كيفاش راهو اليوم. راهو يخدم في الشط والداخل، bon راهو تشوفوا شو ال calme، تسمى فلوكا تروح دير palangre ولا بالك normal، mais في الشط القصبة ولا راهو يخدم شوية، بالك مليحة في la plage ولا la chasse sous-marine، c'est pas bon، ماهيش مليحة. يسمى اللي الانسان بالك الا حبس هذا ال courant ان شاء الله غدوه ان شاء الله يصبح طايح. وهذه هي اللي راه معول يروح.